بالفيجر السابق طلاب الميديا اكسس كنترول الستاندر مالتنا الاي تربل اي 802.11 اللي هو خاص بالوايرلس لان عملية انتجريشن لل 802.3 اللي هو يخص الواير لان اللي هو مختصر للكارير سنس مالتيبل اكسس with collision detection. هذا الفيرجن هو اللي يصير عملية انتجريشن إلى بالداتا لينك لاير بالوايرلس لان لاير. اوكي حتى يصير عملية كونكشن ما بين الواير لان والوايرلس لان. الفيزيكال لاير احنا راح ناخذها اكثر بالتفصيل هنا بالرسمة تبين لك الفيزيكال لاير هي تدعم الانفراريد والفريكونسي وايضا الكودينج. هذول ثلاثتهم راح ناخذهم بالتفصيل وهو يخص الاي تربل اي ستاندرد الاي والبي والجي والاتش. فنرجع مرة ثانية هنا بينما هذا الفيجر دا يشوفك شلون متقسمة عملية المانجمنت للفيزيكال لاير ما بين تو سب لاير بي ال سي بي والبي ام دي وايضا المانجمنت الماك مانجمنت تصير باللايرز الاعلى من عندها. وهنا ايضا هيدا يوضح لك الستيشن مانجمنت شنو شكل الستيشن مانجمنت اللي شنو تضم الستيشن مانجمنت. ناخذ ال PLCB اللي هو الفيزيكال لاير كونفرجنس بروتوكول يوفر لي الكارير سنس سيجنال تحسس الإشارة اللي نسميه كلير شانل اسسمنت CCA. البي ام دي اللي هي جزء من الفيزيكال لاير هذه السب لاير مسؤوليتها تعالج لي عملية أو تقوم بعملية الموديليشن والكودينج ديكودينج للإشارة اللي ترسل أو تستلم. إذا ال PHY management تتضمن مثل ما قلنا ال two sub layer ال BMD وال BLCB physical layer. والstation management هي مسؤوليتها معناها عملية تنظيم كل المانجمنت functions اللي تخص هذول two layers. ناخذ الفيزيكال لاير. إلى حد الآن وقتنا الحالي الفيزيكال لاير بإمكانها أنه تدعم 3 different physical layers techniques اللي هي منها 2 تعتمد على الراديو سبيكتروم 2.4 جيجا هرتز وواحدة منها تعتمد على 1 انفراريد اللي هي راح تشرحها أيضا. الفيزيكال لاير توفر لي service access point ويا 1 or 2 ميجا بت transfer data rate to the تنقلها طبعا إلى الماك لاير. أول نوع من الفيزيكال لاير التكنيك اللي موجودة بها نسميها frequency hopping spread spectrum ال FHSS. ال FHSS هي spread spectrum technique اللي هي تمكن لي إنه توفر ال coexist إلى multiple networks in the same area. شلون تمكن انه عملية الاستلام والارسال يصير بطريقة صحيحة من خلال separating ال different networks باستخدام different frequency hopping sequence. بالاضافة الى واحدة من مميزاتها الثانية انه هي 2 layer GFSK modulation و 1 bit per second data rate. وهذه راح ارجو انه تشوفوا لي figure 4 اللي بي الفيلدز مالت الفريم اللي يتم ارساله واستلامه اللي يوفر لي مجموعه من الفانكشنز. يعني هذه الفيلدات الطلاب اللي راح تشوفها بالفيجر رقم 4 توفر لي كأنما نقول الهيدر قبل البايلود اللي الداتا اللي انا دا ارسلها. شنو مكونات الهيدر مالت التكنيك اللي هي تعتمد على الفريكونسي هوبينج سبريد سبيكترم؟ اول شيء عمليه السينكرونايزيشن. راح تكون مخصصه لها 80 بت لعمليه السينكرونايزيشن وبيها باترن محدد. يعني يكون من بالسند والريسيف لازم يصير ديتكت الى هذا الباترن يكون كله موجود حتى نضمن انه اكو عمليه سينكرونايزيشن بعمليه الارسال للباكيت. مثل ما اقول لك this pattern is used for synchronization of the potential receivers and signal detection by the CCA اللي موجود بالفيزيكال لاير. start frame delimiter اللي مختصر لل SFD. هذولي 16 بت محددة موجودة عندك بالهدر إذا تنتبه على الفريم موجود فيجر 4 16 بت تبين لي البداية of the يعني هي الفريم provide frame synchronization اللي هي ال SFD وعده ال following pattern مثل ما تشوف قدامك.
PLC BD U linked word PLW هذا الفيلد يحدد لي اللينك للبايلود مالتي الداتا اللي تصير ارسال إلها ان بايت من ضمنها 32 بت CRC طلاب هو السايكليك redundancy check. هذه طبعا نوع من الخوارزميات اللي يتم وضعها حتى الفائدة منها هو for detection للإيرور كود ينحسب فائدته انه هو حدد لي وين ليصير اذا كان الرقم مالته غير صحيح راح يكون معناها انه صار عملية اما corruption للداتا او انه صار نوع من الايرور بالداتا اللي تجيني. هي هذا الايرور دائما يوضع يعني حتى بالوايرد لان يوضع في النهاية لنهاية البيلود. اوكي البي ال دبليو هذا الفيلد طبعا ياخذ مثل ما موجود اذا انتبهت على الرسم راح ياخذ 12 بت. 12 بت هو 2 + 12 راح يكون عندك الرينج مالتك ما بين 0 إلى 4095 يعني 4096 بت محددة لهذا الفيلد.